دونك اليوم غنعطيكم اخر امتحان جهوي ديال الثالثه اعدادي. دونك غادي تكون اخر فرصه باش انكم تعرفوا على طريقه الاجابه في الامتحان. دونك اللي تيهم في هذا الامتحان هذا هو انك كيفاش غادي تجاوب، وهي فرصه كذلك انك نتايا تعرف دير المراجعه ديالك وتعرف واش فعلا نتايا راك ضابط الامور ديالك ولا ماشي ما ضابطهاش. وكذلك غادي نخدموا على لا برودكسيون اكريت. دونك كما تنقول لكم ديما تبعوا نص لا فيديو حتى التالي. دونك ما تبقاش تشوف 4 دقائق ولا 5 دقائق وبقى تنقز، لا، هذه الفرصه الاخرى ديالك. تبع الفيديو حتى التالي ما خسرتي والو. دونك عندك مثلا واحد 30 دقيقه تبعها حتى التالي باش تعرف كاع كيفاش تنجاوبوا عليه في الامتحان وكيفاش تنخدموا لا برودكسيون اكريت. دونك هذه اخر مره، دونك ما كاينش علاش تعكز. فهمنا؟ تري بيان. دونك كما تشوفوا هذا هو لو تكست. دونك امتحان جهوي الموحد لنا للشهاده الساكن الاعدادي دوره 2019 اللغه الفرنسيه. دونك هذا هو لو تكست بسيط سهل. دونك فوالا. دونك غنحاولوا نقراوه. دائما تعطيكم لو تكست بحال هكا، ما تيكونش صعيب، ما تيكونش طويل. تري بيان. Donc j'avais 10 ans, peut-être, même 19 ans ou 20 ans. Cela n'avait pas d'importance. J'étais jeune, je n'étais pas fort physiquement et je ne pratiquais aucun sport. J'avais fait la connaissance d'un camarade qui jouait au football. Un jour, il a insisté pour que j'enlève ma djellaba et mes babouches pour courir derrière le ballon. J'ai été vite fatigué et j'avais honte. J'avais donc pris soin d'éviter mon camarade. J'avais raconté mon aventure à mon instituteur. Elle a ri follement. Elle a ri follement. Plus tard, elle m'avait conseillé de faire de longues marches et des exercices respiratoires. Toutes ces pratiques me faisaient du bien, mais ils ne m'aidèrent pas à grossir. J'étais devenu maigre. C'était ainsi que Dieu avait voulu. Il ne savait pas fait pour, il n'avait pas fait pour travailler de mes mains. Il m'orientait vers l'étude et la recherche. Très bien. D'après Ahmed Sfrewi, la maison de servitude. D'accord, donc le texte Sahel, donc voilà. Donc deuxième lecture مباشرة. Recopie et complète le tableau suivant. دونك دائما تعطيك لو تابلو بحال هكا، وحتى الا ما عطاكش تابلو يعطيك واحد السؤال مباشر: كي لوتور دو تكست او بيان كيلي لا سورس دو سو تكست. تري بيان. هنا عطاك لو كومبليت لو تابلو. روكوبي، من تشوف روكوبي خصك تنقل الجدول. روكوبي دائما نقل الجدول. اي كومبليت لو تابلو خصك تنقلو عاد تكملو صافي. تري بيان. دونك هنايا انا ما غاديش ننقل. دونك لوتور شكون هو؟ دونك احمد السفريوي. D'accord. Ou la source, la maison de servitude. Donc la source ou bien la maison de servitude. Ça y est. Donc voilà. Donc هذا هو الجدول. دونك اعتبروه بحال انا جدول. دونك انا غير باش ما نزيدش نكثر عليكم اكثر عاد ارسم الجدول عاد. دونك auteur du texte دونك هو احمد الصفريوي. source du texte هو la maison de servitude. وكما قلت لكم ودائما تنقولها لكم، دائما الاسم اللي تيجي من بعد دابخي هو لوتور، واللي تيجي مباشرة مور لوتور هو لا سورس دو تكست او بيان لو تيتر دو لوفر. داكور. دونك دائما اما يقولوا لو تيتر العنوان ديال الكتاب ولا لا سورس دو تكست. صافي هذا. تري بيان. ندوزو السؤال الثاني. كيل سون لي بيرسوناج دو تكست؟ دونك لي بيرسوناج يعني قال اي بيرسوناج مذكور في لو تكست غادي تذكرو. دونك لي بيرسوناج ساهلين. دونك كاين جو. شكون هو جو؟ دائما اللي تيهضر في لو تكست نسميوه لو ناراتور، هو لو بيرسوناج. ثاني بيرسوناج هو لو كاماراد. وثالث بيرسوناج هو مون انستيتيوتور. الانستيتيوتور هو المعلم. سايي. دونك كاين 3 بيرسوناج غادي نمشيو ونديرو رقم جوج ونكتبو مباشرة بلا ما دير لي بيرسوناج سون، ولا الا بغيتي ديرهم، ما بغيتيش من الاحسن دير لو ناراتور مباشرة نجاوبو. Le narrateur, d'accord, le camarade ou l'instituteur ou le muallim, l'instituteur. Ça y est, on دوزو مباشرة السؤال رقم
السؤال رقم 3. سي تري بيان. دونك مباشرة نعطي أجوبة مباشرة. ريبوندي باغ فري أو فو. نجاوب بصحيح أم خطأ. مين يعطيك سؤال بحال هذا وغالبا ما تيتحط، انت تدير غير رقم السؤال رقم 3 بحال درت هنايا 3 وغتجي ودير أ. دونك غتنق دونك باردون دونك 3 وغادي دونك 3 تري بيان وغادي تجي دير أ. سايي أ وغادي دير عاوتاني بي سي دي. سايي ا بي سي دي وتكتب، ما تكتبش الجمله، تكتب غير الجواب مباشره. قال لك لو ناراتور ايتي فور فيزيكمون يعني كان قوي. هو ما قالكش هنا جوستيفي تا ريبونس. الا قال لك جوستيفي تا ريبونس خصك تخرج واحد من الجمله من لو تكست اللي تجوستيفي بها لا ريبونس ديالك باش تعلل الجواب ديالك. هنا قال لك واش فغي و فو، انت غدير ا ما تكتبش الجمله، لا غدير قدامها واش فغي ا فغي ولا فو. مثلا لو ناراتور ايتي فور فيزيكمون دونك يعني كان قوي يجي البنيه. هنا فو غتجي تكتب فو صافي. وغتمشي للبي عاوتاني بي. شنو داروا لنا فيها؟ لو ناراتور نو براتيك اوكان سبور يعني ما كان تيدير حتى شي رياضه. دونك فغي نجيو نكتب فغي. ها عاوتاني نمشي للسي. شنو قالوا لنا في السي؟ قالوا لنا لو ناراتور ا راكونتي سون افونتور ا سون بير يعني حكى لها هادشي اللي وقع له حكى لو بير ديالو. فو حقاش حكاه المعلم ديالو. دونك غادي نجيو ندير فو. دائما خصني نرد البال، خصني نقرا لو تكست مزيان باش هاد فو فغي تبان لك ساهله، ولكن ما كنتيش فاهم لو تكست مزيان ما غاديش تجاوب. تري بيان. و دي لو ناراتور ا غروسي غراس او سبور. ا غروسي يعني غلاد بالسبور غلاد. دونك هنايا لا n'a pas grossi. شنو قالوا هنايا؟ à exercer toutes ces pratiques me faisaient du bien mais il ne m'aidait pas à grossir. il ne m'aidait pas à grossir يعني ما غلطش يعني رقاق. دونك هنايا قالوا لنا لو ناراتور ا غروسي غراس او سبور. فو. باش هكا تنجاوبوا على السؤال ديال فغي و فو. نكتب رقم السؤال وندير ا بي سي دي ولا 1 2 3 4 ونكتب فو ولا فغي صافي. وندوز مباشرة الأربعة. السؤال رقم 4 ونشوفوا شنو عطاونا فيه. Pourquoi le narrateur a-t-il décidé d'éviter son camarade? Pourquoi le narrateur a-t-il décidé؟ من تيقولك pourquoi جواب دائما تيكون parce que. D'accord? Parce que. Donc très bien. نمشيو لو تكست نشوفوا pourquoi il veut éviter يعني بغى يتجنب الصديق ديالو. Un jour et donc voilà mes babouches j'étais fatigué donc il a insisté donc j'ai ballon قال له غادي تلعب معايا البالون مشى donc j'ai été vite fatigué et j'avais honte. J'avais donc pris soin d'éviter mon camarade. donc هو من عيا دغيا حشم داكشي علاش ما بقاش تيبغي يتلاقى مع الصديق ديالو. هذا هو الجواب ديالو parce que. دونك هنايا غادي دونك ملي تيكون جواب بوركوا غنجيو ندير parce que نكتب مباشرة الجواب parce que il a été vite fatigué يعني عيا دغيا. il a été vite fatigué. d'accord. il avait honte. حشم. دونك انا تنعطيكم الجواب يعني يقدر يبان انا تنبدل لي برونو يعني تنهضر دونك تنهضر على لو بيرسوناج. نتايا ما عرفتيش دير هاد باسكو غادي تجي ما عرفتيش دير هاد بحالي الا ايتي فاتيغي الا فيت فاتيغي الا في اونت. نتايا غادي دير غير باسكو ما يعطيك جواب بوركوا. انت غتجي دير باسكو وتمشي لو تكست وتاخذ الجمله اللي فيها الجواب. مثلا هنايا جي ايتي هيا جي ايتي فيت فاتيغي. هيا جي ايتي vite fatigué et j'avais pris honte. انت تكتب الجمله كما هي تمشي تحطها لهم في السؤال صافي. ماشي ضروري دير بحالي كما كتبت انا هنايا. داكور. داك باسكو وتمشي حتى هاد باسكو الا بغيتش ديرها تمشي تعطي غير جواب مباشره اللي كاين في لو تكست. تري بيان. ندوزو. L'instituteur a conseillé 2 exercices physiques à l'enfant. lesquels؟ يعني انا المعلم نصحو باش يدير 2 ديال الرياضات. شنو هما؟ اكونسيي 2 زيكزارسيس فيزيك. الوغ لو ليكيل انت غتمشي تقلب شنو هما هاد الرياضات اللي نصحو بهم. دونك المافي كونسيي. هاي عندك هنايا لو مو كونسيي. هاي كونسيي. وملي تمشي للسؤال تلقى حتى هو قال لك كونسيي لانستيتيو ا كونسيي. حتى الا ما كنتيش فاهم السؤال تعرف غير شي كلمات المفاتيح
ها فيها conseiller غتمشي لو تكست وتقلب على شنو هي conseiller ها هي conseiller donc il m'avait conseillé de faire de longues marches et des exercices respiratoires donc هذا هما les deux conseils انت ما غاديش دير l'instituteur conseiller donc non غتجي مباشرة وغادي دير لا مارش يعني نصحو يدير لا مارش يعني المشي و des exercices respiratoires يعني تمارين ديال التنفس respiratoire صحيح هادو هما لي زيز انا جيت مباشرة هزيت الجواب وحطيته صافي دونك حتى نتوما خصكم ديروا نفس الطريقة تري بيان فوالا دونك نمشيو للسؤال اللي كان بعدو رقم 6 كو بونسيفو دو سيت انستيتوت ها دائما السؤال رقم 6 شو تيعطيونا فيه تيسولونا على الرأي ديالنا كو بونسيفو دو سيت انستيتوتور يعني شنو الرأي ديالك في هاد الانستيتوتور دوك هنايا مباشرة هنا ما تيقول لك هنا شنو تيقول لك الأستاذ خصو المصحح خصو يقبل أي جواب غير بشرط يكون فيه معبر عن الرأي ديالو يعني التلميذ يكون عارف يعبر عن الرأي ديالو هنا قال لك كو بونسيفو ما قالكش علاش جوستيفي تا ريبونس قال لك غير كو بونسيفو دو سيت انستيتوتور داكور نتايا مباشرة تكون عارف واحد ليكسبرسيون باش نعبروا على الرأي هو قال لك مثلا جو بونس que شوفوا كي غندير انا je pense que c'est un bon instituteur هو يعني واحد المعلم زوين instituteur je pense que c'est un bon instituteur صافي ها انا عبرت على الراي ديالي اللي مهم هو هاد جو بونس كو هي اللي مهمه كاع فهادشي كامل هي هاد جو بونس كو خصك ديرها عاد تقول سي ان بون انستيتوتور ولا جيم بوكو سيت انستيتوتور جيم بو حتى درتي جيم في بلاصه جو بونس كو راه صحيحه المهم تكون عبرتي على الراي ديالك جيم ولا جو بونس كو داكوغ دونك هكا تنعبروا على الراي ديالنا ومن بعد تندوزو لونغ اي غرامير من بعد ندوز لونغ اي غرامير ونجاوب على الاسئله اللي عطاوني عاوتاني تمايا سايي تري بيان دونك لونغ اي غرامير سايي ندوزو لونغ غرامير ونشوفو شنو عطاونا في لونغ غرامير لونغ سي بوان حتى هي كوم دونك شي مرات تيبدا لك بالسؤال وشي مرات تيبدا لك بلا فراز هنا تيبدا لك الفراز عاد تعطيك السؤال وغالبا هادشي اللي ولاو تيديروا تيعطيك لا فراز اللي غتخدم عليها ومن بعد عاد تعطيك عليها السؤال Comme je n'étais pas fort physiquement, mon père m'interdisait de pratiquer du sport. Donc, madame أنه كان ضعيف باه قال له ما تبقاش دير سبور غي يكريفي شوف دائما من تسمع هاد غي يكريفي يعني عاود كتب هاد الجمله غي يكريفي زيد فراز اون اكسبريزون لا كوز دون اوتر مانيير قالك عبر على لا كوز بطريقه اخرى هنايا شنو الطريقه لو موين اللي عطاونا ملي تيقولك دون اوتر مانيير شنو بمعنى ديالها بمعنى انك غتبدل لو موين د لا كوز تبدلها الوغ شنو لو موين د لا كوز اللي عندنا هنايا في هاد لا فراز الوغ شنو عندنا هي كوم دائما ملي تلقاو كوم في بدايه الجمله عرف باللي راها لا كوز وإلا لقيتيها في وسط الجمله عرف باللي راها لا كومباريزون دونك هذه كوم لا كوز تري بيان دونك كوم دائما تتكون في بدايه الجمله وتعبرنا على لا كوز دابا انا بغيت نعبر على لا كوز بطريقه اخرى مثلا بغيت نستعمل بارسكو ولا كار هنا ما غاديش نحيد ريكوموندير في بلاصتها بارسكو ولا كار لا هنايا دونك بارسكو وكار تيجيو في وسط الجمله دونك شنو غادي ندير ما غنبداوش بهاد الجمله اللي باديه بكم لا هاد الجمله اللي باديه بكم هي لا كوز الوغ انا من غادي نجي نستعمل كار ولا بارسكو غتجي هي التاليه وغنبدا بهذه هي الاولى صايي دونك مون بير دونك غادي نجيو ندير دونك مون بير دونك فوالا mon père donc attendez mon père m'interdisait نكتب الجمله الثانيه وندير parce que ولا نجي وندير كار ونكتب الجمله اللي كانت مور كوم
ها انت غنجي نكتب هاد الجمله اللي جايه جو نيتي با فور، حقاش هذا هو السبب. جو نيتي با فور فيزيكمون، ونجي نكتبها تمايا كار جو نيتي با، je n'étais je n'étais pas fort car je n'étais pas fort. صافي. دونك عقلوا على هاد القضيه هادي راه تحت بزاف. داكور. دونك فوالا. دونك عطاك كوم، هاد كوم هي تتعبرنا على لاكوز، ولاكوز هو هاد الجمله هادي. دونك انا من نستعمل بارسكو وكار، هاد الجمله غتجي هي اللي غتجي من بعد كار او بارسكو. كار او بارسكو تيجيو في وسط الجمله، ما تيجيوش في الاول بحال كوم. تري بيان. ندوزو للسؤال رقم 8. J'ai enlevé ma djellaba et mes babouches pour courir derrière le ballon. هذه جملة من le texte. J'ai enlevé ma djellaba et mes babouches pour courir derrière la balle. يعني حيد الجلابة ديالو والبلغة ديالو باش يجري مور الكرة. قال لك سيت فراز اكسبريم اون ايدي، واش الجملة تعبرنا على لا كونسيسيون، على لا كونسيكونس، ولا على لو بوت؟ ها ملي يطرح لك بحال هذا السؤال خصك تمشي تقلب على لو موان اللي تمايا كاينه في لو تكست. دونك شوف شي موان اللي كاينه بوغ. ها هي بوغ شنو تتعبرنا؟ تتعبرنا على لو بوت. انت من تدير مثلا تيكون عندك سؤال فيه جوج ديال الاسئله، غدير رقم السؤال دير ا. ها انت دابا عندك تمايا، شوف انا غنمسح هادي وغادي ندير بلاصتها 7. داكوغ. ندير بلاصتها 7 صافي. وغادي نجي هنايا وغادي ندير 8 باش باش نكونوا غاديين. دونك عندك السؤال رقم 8 غادي دير ا ولا ا. دونك ا شنو عاطيك فيها؟ ا قالك شنو هي سيت فراز اكسبريم كي ليدي. ها سيت فراز اكسبريم اون ايدي، انت تجي مباشره وتعطي الجواب اللي هو لو بوت. غتجي تكتب بوت هنايا صافي، وغتجي عاوتاني وتنقص سطر وغدير بي. داكوغ. وغادير بي. شنو قال لك بي عاوتاني؟ في بي شنو عطاك؟ بي عطاك غيكريفي سيت فراز. ها انت غيكريفي، تسمع غيكريفي يعني غتعاود تكتب هاد الجمله كامله. غيكريفي سيت فراز اون اكسبريمون لا ميم ايدي دو نوتر مان، يعني كعبر على نفس الجمله، على نفس الفكره. اللي شنو هي الفكره ديال لو بوت؟ غتعبر عليها بطريقه اخرى دو نوتر مان. انت من يعطيك هاد من يقول لك دو نوتر مانيير سير غير لو مويان اللي بسيطه. قالوا لك هنا بوغ، قالوا لك الموين هذا تعبر على نفس الفكره ديال لو بيت، ولكن غتبدل غير بوغ، وغادي دير بلاصتها واحد لوطخ موين ديال، دير واحد لو موين دو بي. ما تمشيش دير عاوتاني بوغ كو ولا دو مانيير كو، لا تمشي لحاجه بسيطه افان دو. غتمشي تستعمل غير افان دو. دونك لا تكتب لا فراز كامله، ومن توصل لبوغ غدير في بلاصتها، غدير بلاصتها افان دو صافي. افان دو في بلاصه بوغ وتكمل الجمله ديالك صافي. وهادشي تطبقوا على اي درس. مثلا عطاك لا كونسيسيون لا ميم شوز، عطاك لا كونديسيون لا ميم شوز، يعني تمشي لديك لو موين وتتبدلها بواحد لو موين اخرى عندها نفس المعنى ديالها. افان دو بوغ. هنايا درتي باف، علاش درنا افان دو؟ حقاش باش ما نبدلو حتى شي حاجه في الجمله صافي. تري بيان. ومن بعد ندوزو للسؤال رقم 9 ونشوفو شنو عطاونا فيه. دونك ندوزو رقم 9 نشوفو شنو عطاونا فيه ونقراو. دونك جيتي très fatigué, j'ai abandonné le jeu. يعني كنت عيان دونك صافي خرجت من لو جو. J'étais très fatigué, j'ai abandonné le jeu. Reliez ces deux phrases de manière à exprimer la conséquence au moyen de tellement que. عطاك هاد الجملة هادي جوج جمل وحدة وحدة، قال لك ربط بيناتهم باستعمال لا كونسيكونس. نستعملو لا كونسيكونس، وفي هاد لا كونسيكونس كاع عطاك لو مويان. هو ما خلاكش الاختيار هنا، لا قال لك استعمل تيلمون كو. هنا شتي تيلمون كو دايره بحال ديك سي كو، تيلمون كو بحال سي كو. دونك هنايا من عطاك تيلمون كو ولا سي كو نمشي نقلب على لادجيكتيف، حقاش تيلمون تجي موراها ادجيكتيف بحال سي بلس ادجيكتيف بلس كو، تيلمون بلس ادجيكتيف بلس كو. وغادي نمشي دونك جيتي تري فاتيغي. شنو غنقول؟ دونك غنقول جيتي tellement
بغيتي تخلي ديك تخي خليها، بغيتي دير ما تخليهاش ما تخليهاش. جيتي تيلمون فاتيغي، وشنو ندير موراها؟ كو، ونكتب الجملة اللي عطاوني موراها. جيتي تيلمون فاتيغي كو. سايي، من يعطيك هاد تيلمون كو ولا سي كو ديال لي كونسيكونس، انت غتمشي تقلب على لادجيكتيف، لحقاش هاد تيلمون خصو يجي موراها ادجيكتيف، وها هو لادجيكتيف اللي عندنا في ديك لا فراز استعملناه تما. جيتي تيلمون فاتيغي كو، ونكمل الجمله ديالي بطريقه عاديه. صافي، عقلوا عليه. ولكن الا قالك غير لا كونسيكونس وصافي، انت غتستعمل شي موين ديال لا كونسيكونس سهله بحال دونك ولا الوغ. جيتي تري فاتيغي الوغ جي ابوندوني لو جو. جيتي تري فاتيغي دونك جي ابوندوني لو جو. سايي، دونك بطريقه سهله وبسيطه. ولكن عطاك تيلمون كو، غادي تمشي ها هو في الادجيكتيف، غدير قبل منه تيلمون ومن بعد منه كو. 10. Complète la phrase suivante par le moyen de comparaison qui convient. قال complète la phrase suivante par le moyen de comparaison qui... قال لك عطاك واحد الجملة هنا، قال لك كملها بلا moyen de comparaison. Après de longues marches je suis devenu. قال لك maigre. شوف انت شنو هما لي مويان اللي تعبروا لنا maigre c'est un adjectif. دونك شنو هو لو مويان ديال لا كومباريزون اللي تيجي قبل منه adjectif؟ كاين plus que، moins que، وكاين aussi que. Ça y est, كاين plus que, moins que ولا aussi que. هنا ما قالكش عبر على شي مويان، انت غادي تجي دير اللي بغيتي. بغيتي دير بلو ميغر كافون ديرها، بغيتي دير موان ميغر كافون ديرها، ديرها جو سوي دوفوني. دونك هنا اصبحت، اما غدير بلو ميغر كافون ولا موان ميغر كافون اللي بغيتي. Quel est le rapport établi par cette comparaison؟ Donc عايش، دونك امشيو ل10. انت درتي مثلا كتبتي الجمله ديالك ودرتي بلو ماغر ودرتي موراها كافون. دونك ها الجمله، ها المويان اللي استعملنا بلو واستعملنا كافون كو. هنايا انت استعملتي بلو كو. دونك شنو هي الفكره اللي عبرتي عليها هنايا؟ بلو كو سي لا سوبيريوريتي. الا استعملتي موان يعني لانفيريوريتي، على حساب انت شنو استعملتي. صافي، دونك درتي كملتي بلو كافون، ودرتي مادام درتي بلو كو دونك هادي سوبيريوريتي، درتي موان كو هادي لانفيريوريتي. صافي، وندوزو السؤال رقم 11 ونشوفو شنو عندنا فيه. Très bien. Mettez les verbes entre parenthèses au temps et au mode qui conviennent. La conjugaison. Quelqu'un a la conjugaison. تصرف les verbes les entre pas. L'enfant courait derrière le ballon quand soudain. ها انت عندك هنا لقيتي soudain. انت فاش تصرف هاد لقيتي soudain. فاش غتصرف لو verbe tomber؟ soudain تيجي موراها سهلة. soudain تيجي موراها باردون. soudain تيجي موراها الباسي سامبل. غادي تجي وتكتب الجمله ديالك كامله اللي عاطيك تمايا، وحتى الا بغيتي تكتب الجمله كتب غير لو فيرب. دونك سودان il طومبا. وانا صرفت لو فيرب في الباسي سامبل، علاش؟ لحقاش كاين قبل منه سودان. ونمشي للجمله الثانيه ديالي ونشوف شنو عاطيني فيها. سي جو مونطري، ها سي تلقى سي، عرف عندك لا كونديسيون. ونمشي نشوف سي جو مونطري، مين يعطيوك سي ويعطيوك لا كونجيغيزون غتمشي سي وتشوف لو فيرب اللي موراها فاش نصرف. هذا في اف التالي، هذا في اذن هذا في البريزون. دونك سي بلس بريزون. اذن مادام عندي سي بلس بريزون، هاد فير فاش غنديرو؟ غنديرو في الفيتور ونقولو سي دون جو ferai. وندير لو فيرب فير في الفيتور. صافي، دونك الارض عليكم، راجعوا لي تيرمينيزون ديال الفيتور ديال لامبارفي ديال الباسي سامبل، راجعوهم باش ما تحصلوش. تري بيان، ونكون هكا ساليت لا كونجيغيزون، ساليت التيست ديالي. وشنو بقى لي اخر حاجه؟ لا برودكسيون دو ليكري. لا برودكسيون écrite ولا دو ليكري. صافي، بقات لي لا برودكسيون écrite. دونك لا برودكسيون écrite انا قلتها لكم،
نخدم عليها بنفس الطريقه اللي وريتكم. غنخدم عليها، واني اول حاجه نمشي نشوف لو سوجي اللي عطاوني، وعاد نخدمو. دونك جافي، دونك هذا هو لو سوجي، عليه 8 النقط. جافي في لا كونيسونس دان كاماراد. جافي في لا كونيسونس دان كاماراد، ديرو ناغاتو، يعني تعرف على واحد الكاماراد ديالو. هادشي كاين في لو تكست، داكشي علاش تنقول لكم ديما لا برودكسيون ايكريت تيكون عنده علاقه بلو تكست. De ton côté, يعني تنتايا raconte ta première rencontre avec un ou une camarade qui est aujourd'hui ta meilleure amie. يعني غتحكي لنا على اللقاء ديالك الاول مع واحد الكاماراد، مع واحد الزميل ديالك في القسم اللي ولا افضل صديق ديالك، اللي ولا احسن صديق. et décris les sentiments que tu as éprouvés à cette occasion. وتعبر على المشاعر. دونك غتحكي لنا كيفاش تلاقيتي هاد الكاماراد وشنو هما المشاعر ديالك اللي عبرتي عليهم. شتي دائما حكي لنا، عطينا كيفاش درتي، كيفاش وقع داك ليفينمون، وعبرنا على لي سونتيمون ديالك. دونك دائما غادي نطبقوا نفس الطريقه. سايي دونك راكونت دونك ان كاماراد. دونك فوالا غادي نحكيو كيفاش تلاقينا هاد الكاماراد ديالنا وشنو هما المشاعر اللي عبرت عليهم. صافي تري بيان. دونك شنو كنت نقول لكم دائما بدا لو تكست ديالك باش واحد لانديكاتور دو طون. مثلا تنقولوا مثلا لاني ديرنيير مثلا، يا دونك نبداو بلاني ديرنيير، ماشي مشكل. لاني ديرنيير هما قالولكش في الطفوله ولا شي حاجه، قالك في واحد الوقيته. دونك غتجي دير لاني ديرنيير، داكور، لاني ديرنيير فيرغول. دونك alors que هادو الجمل اللي ما خصكش تبدلهم. alors que ونجي دابا نكتب. دونك هنا غنهضر على الموضوع ديالي. alors que j'entrais دخلت alors que j'entrais dans la classe. Alors que j'entrais dans la classe au début de l'année. Au début de l'année, d'accord. شنو درت au début de l'année؟ انا نقولوا التقيت. je rencontrais، ندير الباسي سامبل دابا. alors je rencontrais un nouveau élève. un nouveau، وإلا كانت بنت نقولوا une nouvelle élève. d'accord. un nouveau élève. وندير الوصف ديالو. نوصف ديالو شنو قلنا دابا؟ ندخل للوصف. غادي ندير باسي لامبارفي. elle était d'une taille moyenne، يعني الطاي ديالو كانت moyenne. d'accord. il avait les yeux marrons. d'accord. il avait les yeux marrons. très bien. et les cheveux courts. Elle avait les yeux marrons et les cheveux courts. Très bien. Et les cheveux courts. Ça y est? Très bien. Voilà. On dit le point. Elle était, elle était très gentille. Elle était très gentille. C'est très bien. Voilà, un instinctif. Donc l'année dernière, alors que j'entrais dans la classe, au début de l'année, je rencontrais un nouveau élève. Elle était, pardon, un nouvel élève, comme ça. Un nouvel élève. Elle était d'une taille moyenne. Elle avait les yeux marrons et les cheveux courts. Elle était très gentille. Ça y est? Donc, très bien. Donc, point. Donc, voilà. Donc, quelques moments
après, hein, quelques moments après, ça y est, quelques moments après, il me demanda, طلب هو il me demanda, il me demanda de s'asseoir, il me demanda de s'asseoir, pardon, de s'asseoir à côté de lui. Il me demanda de s'asseoir à côté de lui. D'accord? Voilà, très bien. C'était, c'était le début d'une longue amitié. C'était le début d'une longue amitié. Très bien. ونجي ونعبر على les sentiments ديالي. Ça fait très bien. Voilà. شنو نديرو هنايا؟ عاوتاني نفس j'étais très heureux ou la très heureuse de faire connaissance. J'étais très heureux de faire connaissance à cette. J'étais très heureux de faire connaissance à cette personne. J'étais très heureux de faire connaissance de cette personne. Voilà. On kiffe, je dis maintenant, c'était des moments inoubliables. Ah, j'étais très heureux de faire connaissance de donc voilà, donc j'étais très heureux de faire connaissance à cette personne. Donc, pardon, j'étais très heureux de faire connaissance de cette personne. C'était des moments inoubliables. Oh voilà, c'est la protection d'Yeli. L'année dernière, alors que j'entrais au début de l'année, je rencontrais un nouvel élève. Elle était d'une taille moyenne, elle avait les yeux marrons et les cheveux courts. Elle était très gentille. Quelques moments après, elle me demandait de s'asseoir à Dokuluidi. C'était le début d'une longue amitié. J'étais très heureux de faire connaissance de cette personne. C'était des moments inoubliables. وهكا نكون جاوبت على لا برودكسيون اكريت بطريقه بسيطه وسهله. صافي نتمنى ان هذا الشيء فاتكم وبالتوفيق غدا ان شاء الله وفوالا ودعواتي معكم وبالنجاح للجميع.